السلام عليكم يا بنات. تذكروا في عزومة الرجالة اللي من يومين الحلويات اللي كانت موجودة حلويات زمنية ومن مكان هلبة مشهور؟ تعالوا نقوله لكم من حلويات الصدر. مكان فزناتا وتبارك الرحمن على الفطرينة متاعهم معبية وملغمة الغيم، ربي يزيد ويبارك. تلقوا عندهم جميع الأصناف الزمنية والجديدة وكلها بنا وصنع. يعني قولوا نبوا حلويات بس انطلقوا لحلويات الصقر على طول. قريضات وكعاكات وغريبة، كل اللي في خاطركم تلقوه عندهم. شي مشكلط وشي بالكورن فليكس وكوكيز بأنواع. صاحبتي وحبيبتي المالحة، الكعك هذا ناقصة وسط شاهي وتغميص، مال الكعك المالح بنا وصنع. وهذه كانت زيارتنا ليهم، وخليكم لنهاية الفيديو باش تكملوا تشوفوا الجمال والتنوع في الأصناف.